هاد الايام لقيتوني كنقلب في الثقافة المتنوعة ديالنا، وصراحة لقيت شي حوايج اللي عجبوني بزاف، خاصة في اللباس التقليدي ديالنا، وقررت ندير animation للبلغه باعتبارها من اقدم الاحذية المغربية. بقيت كنقلب اين بلغه غادي نانيمي حتى طحت على هادي، ودابا اراك للخدمة. اول حاجة كيف ما العادة غادي نمشي نتخيل l'animation الاساسية كي غادي تكون في Adobe Animate. درت root animation، صيفطو ل After Effects، تبعت معاه باش ندير المرحلة ديال ال clean up باستعمال ال shapes. صافي بقيت كنتبع مع الفريمات اللي عندي، وهنا زدت واحد ال shape اخر باش نحدد البلاصة اللي خارجه من البلغه. ومن بعد مشيت قلبت على texture ديال الجلد، طبقته على البلغه، انيميتو معاها. من بعد زدت واحد الظل في الاخر ديال البلغه باش نبين باني كاينه حفره تما. موراها رسمت ديك النقشه اللي كتكون في البلغه وحطيتها في بلاصتها في كل frame. بقيت كنعاود نشوفها وعقلي كيقول لي خاصها شي حاجة. ومن بعد بزاف ديال المحاولات قلت علاش لا ما نزيدش واحد الشكل من مور البلغه بحال شي liquide. هي هذيك بقيت كنحدد ليه المسار وفين غيكونوا ال keyframes. صافي من بعدها بديت كنقاد ال root animation ديالو. كما العادة دوزتو ل After Effects، درت ال clean up ولونتو، وها هي النتيجة. من بعد مشيت كنقلب على شي texte اللي يكون كيجي مع هاد l'animation. في الاخر لقيت هذا، بان لي texte زويون. من بعد مشيت جبت واحد ال texture درتها وانيميتها وزدت معاه واحد ال background. هنايا خاصني نزيد واحد l'animation في البداية. واخا اذا خاصني داك liquide حتى هو يكون غبر في الاول بحال هكا، والبلغه حتى هي جبتها من الفوق مزيان. من بعد بدلت الالوان الخلفية، خاصو normalement يكون غامق احسن باش ال texte نديرو بالبيض. صافي هي هذيك، جبت ال texte وكبرت ال liquide باش ندخل الكلمة ديال البلغه. انيميت ال texte وزدت اللمسات الاخيرة وصحيت شي اخطاء وزدت بعض الافكار. سديت ال PC والغد ليه بديت كنعاود l'animation وبان لي ما نزيد. وهاد القضية هادي كنامن بها، وهي كل ما تعطلات عندك الخدمة كل ما كتعطيها احسن ما عندك. نرجعوا للبلغه، بغيت نزيد لها واحد ال lines كيتبعوا الحركة ديالها، تراسيت shape وعطيتو glow وديبليكيتو. عجبني صراحة جناضي. صافي راني راضي دابا على l'animation، بقى غير نزيد ال sound effect. ها هما وها هي النتيجة كيفاش طلعت. كنتمنى الفيديو يكون عجبكم ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. الله يعاونكم.